قولي لي، شوف والله الا رجلي نقيين، قسما بالله رجلي نقيين على البنات، قسما بالله تبارك الله ما شاء الله. انا اللي كنعرف الرجال كيتعاندوا مع الرجال، كيتعاندوش مع العيالات. وهاد الفعايل اللي فيك انت ديال العيالات، انت كتعاند مع العيالات، donc انت ماشي راجل. شوف رجلي نقية احسن من البنات، يعني انت كتعاند مع البنات، يعني حتى les gestes ديالك انثويه بعض الشيء. انا كنعرف الراجل خاص يكون رجليه موسخين حرش كيبان راجل، ماشي رطبين حتى لديك الدرجة بحال ديالك انت. وهذا الشيء راه ما كيزيد ياكد لينا انك انت راك كتنتمي ليهم وماشي بعيد تكون منهم، لحقاش انت اغلبية ديال les vidéos ديالك و les stories ديالك كدير les gestes ديال الدريات ديال العيالات، ما فيك حتى شي حاجة كتدل على انك انت راجل. بوتوكس، فلوتوكس، داكشي ديال نمشي نغسل الضفرانين، ندير pédicure، manucure، داكشي راه ما كيديروش الرجال اصاحبي، فهمتيني؟ داكشي الرجال ما كيديروش دوك les gestes نهائيا. كنعرف راجل خصو يتعاند مع راجل يدير بحال الرجال، مادام انت كدير بحال ما هكا فاسمح لي يا خويا راك منهم واقيلا واحد 99.99% انت كتنتمي لهم، وهنيئا لك.